نحن عم تتنقوج على الباب من ها يا مشحرة عليه. هيدا جارنا الجديد روسي. صباح الخير بالروسي. Good morning my neighbors. خرشو. نحن في صواريخ بينيتنا. رجعنا لك لورا انت وصواريخك الفوفاش. شو رأيك بهالصاروخين الخارقين الحارقين متفجرين؟